السلام عليكم زبناء British Equipment، جبنا لكم اليوم la promotion اللي كتسناو شحال هادي. Des machines à laver بماركات عالميه، Samsung، LG، Bosch، Hisense، Logic، ابتداء من 3000 درهم. كاينين كي كتشوفوا معنا جميع les marques. ها انتما voilà كتشوف معنا في la vidéo، كاين ال gris وكاين ال noir وكاين الابيض، ولكن الكمية راها جد جد محدوده. هادو ابتداء من 3000 درهم. كنتو سولتونا على واحد promotion ديال 3000 درهم، les machines جداد وبمعايير بريطانيه، يعني montage ديال الانجليز. ها هما جبناهم لكم ولونسينا عاوتاني la promotion selon la demande ديالكم. كي كتشوفوا معايا كيبداو à partir de 3000 درهم. مرحبا بكم. بالنسبة للناس اللي في مراكش يمكن لهم يلتحقوا بمحلاتنا في سوكوما وفي عين مزوار. بالنسبة للناس اللي خارج مراكش يمكن لهم يديروا la demande via الارقام ديال الواتساب اللي درنا رانا اشارتكم. مرحبا بالجميع. وبالنسبة لناحيه المحل، فاذا انطلقتوا من جهة مسرح الكبير لمدينة مراكش، كتخليو محطة القطار على اليمين ديالكم، شارع الحسن الثاني، كتوجهوا مباشره، غدوزوا على اسواق السلام على اليسار ديالكم، فعند الضو الاحمر غدوروا على اليسار ديالكم وغتخليو la maison Honda على اليمين ديالكم، غتوجهوا بضع امتار وغتبان لكم اللوحة الاشهاريه ل British Equipment. فاش تدوروا على اليمين وغتلقاو راسكم مباشرة امام المعرض الكبير ل British Equipment. حنا في انتظاركم طيلة ايام الاسبوع من 10 صباحا الى 10 ليلا. الى اللقاء.